سي جمال سي اوتوماتيك. الانسان يقول لك سيدي كي نافونس با ريكول، فهمت؟ وحنا في شكون فيه، حنا في الزمان تاعنا ديجا، انا قلت لك كنا نخدموا افيك لو مينيموم، سي تادير في ايكيب ناسيونال يافي رشيد مخلوفي، فهمت؟ اون بيرسون كي افي دو يعني دو بوا. Et le président de la fédération ne pouvait pas, par exemple, être contre lui sur les décisions de Tao, le ministre Kadom Tlé, parce que quand il y a un Makana, quand il y a un Kodra, il arrive à faire, c'est un minimum. Les moyens, il n'y avait pas. Quand on parle de moyens, il n'y avait pas de moyens. Mais par rapport الوقت تاعنا والناس كيفاش كانوا قبلنا، الناس اللي كانوا باغ اكزومبل حنا ليكيب ناسيونال كي جينا اون ايتي بريز اون شارج بار دي سوسيتي، نلبسوا عندنا لبسه ناكلوا تما نونترينيو سبوع عشيه نديروا هكذا، عندك دي بتيت بريم هذه ومنها بارابور او جوار كي تي اوبارافون يعني افضل منهم. Mais toujours, c'est le minimum. Yani, mouche, on est arrivé parce que nous avons travaillé dans le cadre de l'Oxen. Mais on n'a jamais essayé d'avoir, par exemple, un ministre des Sports avec des gens qui ont l'équipe ou un président de fédération avec son groupe, avec son équipe. Toujours, par exemple, le président de fédération qu'on ramène, ça, c'est pas d'aujourd'hui, hein, le président, il est placé. مي الجماعه اللي اكوتي سي با لوي ماهوش تاوعو ما يقدرش يتعامل او جا باغ اكزومبل لو بريزيدون فيديراسيون كي ايتي لو بلو جون كي ايتي ميور انا بور موا سي ايتي لو ميور يعني الانترونيزاسيون تاعو برك اللي كانت يعني فيها المشاكل واسمو اللي تنحى البريزيدون اللي راح بريزيدون فيديراسيون سي لو ميور قصدك روراوا لا ماشي نهضرش على راه لا تك على جيلكم هاك تفضل هذا لا الجيل هذا الاخراني هذا اللي دار لاكوب دافريك يا والله من بعد نحاول زتشي زتشي فوالا والله العظيم الانسان يروح له اكيد بار مومون زتشي سي ان جوار il a un niveau au lit familial, un de des qualités footballistiques, il y a le ballon, mais il n'a pas pu y imposer donc il a eu des problèmes et c'est le meilleur par rapport aux autres. Mais on ne laisse pas des gens bien. Des gens bien, c'est-à-dire les coudrous de Mani Djibou, et on ne les laisse pas tranquilles. Hak Shoftelio, même Belmati, غلق على روحه مع الجماعة تاعو خيفانين باسكو tout le peuple est derrière lui. Mais ça ne suffit pas, il lui faut des hommes, il faut des gens derrière. Il est fan. احنا هذا هو البروبليم تاعنا يا توجور سي لو مينيموم برك اللي نكربيرو به يعني دو تروا بيرسون اللي يخدموا هذا حتى المينيموم صالح الصاد يعني هناك اموال يعني حتى في جيلكم كانت اموال ولكن اين تذهب هذه الاموال؟ لماذا دول اخرى بالعكس اموالها بانت في الملاعب في انجازات مثلا في قطر بينما اين ذهبت اموال الجزائر؟ طبعا بوتفليقة مثلا كان يقول باننا ممكن نضموا زوج ديال لاكوب دي موند كما زعم دو كوب دي موند بالكلام برك كما قلنا ديك الخطره قلنا يعني دو كوب دي موند وانت ما عندكش دي زوتوريتي تجيك دوز ايكيب تجيك الجيري منا وتجيك البرازيل من هنا تغلق الجيري ما عندكش من تمشى ما عندكش دي زوتوروت تي نا با دوتيل تي نا با دو تيران تي نا با تانكس ما عندكش يعني الامكانيات باش يعني تستقبل الناس فور ان كوب دي موند فهمت يعني لازم الانسان يكون واقعي ويخلي دو لوت كوتي الناس يتكلموا يعطوا وفاش في التلفزيون تاعنا لازم تكون تسمى اون اوبوزيسيون اللي تتكلم في كل الميادين يعني باش تلقى الحلول اما انت تغلق وتحب توري لي غير انت اللي راك مليح وانت تعرف وانت هكذا وانت هكذا شو كيفاش اون نون بروفيت با افيك دي جون كي اون في ليستوار عندنا
في كل شيء احنا نهضر على الفوتبول نفتحها نهضرها اون جينيرال اون بروفيت با دي جون لي اون بروفيت با ولا اليا دي جون كي سون بروفيت كي بروفيت بلوتو صالح الصاد يعني انتو جيلكم مثلا الناس واحد اخرين اللي يحكوا طيب انتو في جيلكم مثلا كان المفروض كان فيه لحد ما اموال شرفتم الجزائر مشاركه مذهله في كاس العالم 82 ولكن ما النتيجه من اخذ تلفزيون من اخذ بينما كانت اموال تذهب المسؤولون الكبار يستفيدون من اموال كبيره احنا الوقت هذا كنا الوقت هذا احنا كنا اكثر من الناس اللي كنا نتبعوهم حتى حنا لا كوب دي موند رحنا نلعبوها نلعبوا لا كوب دي موند اي توت لي زيكيب دي موند اونتي اون بروفيتي بلي سبونسور تاعهم يعني سي تادير يخدم مع البيما ولا مع ديداس ولا مع حنا درنا سونيتاكس في هذاك الوقت اي نوزون امبوزي سونيتاكس نلعبوا بها قلنا لهم يا ودي نخدموا شويه مع بيما ولا ديداس ولا حاجه ندوا شويه دراهم انتم ماكوش تعطوني عطونا الاخرين قال لك نو اون با بيزوان فهمتني يعني زلت زلت وتفرعين زلت وتفرعين فوالا حتى خلاني انا يا نتخطر كان مينيس دي سبور الله يرحمه بقى كو جو ريسبكت كو جام بيان نطلو كي شفت يعني ايزون فيرمي توت لي بورت علينا قلت له ودي كاين اون فيرم تاع لي شوسور اي مون بروبوزي دو جوي افيك لا شوسور تاعهم ميم صحابي يعطونا يخلصونا ب 10 ملايين الواحد يعطونا 10 مليون بور بورتي لا شوسور تاعهم قال لك قال لي نو اون با بيزوا قال لي حنا نشرو ونلعبوا بلا يعني كانت اون فيرتي ما عندهاش حد طرو تزايد احنا تعلمناها ومن بعد 2 ans 3 ans après tu deviens autre chose يعني تولي الدور كومبليتوم يعني في جهه اخرى دونك اون جامي تي يعني شغل متبعين في سياسه ما ولا كلام يعني يتكلموه كلام برك ومن بعد الدور علينا Et bien, on n'a pas joué chez nous, on a des Puma. Le PDG de Puma, le PDG de l'Allemagne, le chef de l'Allemagne, on les a complètement parce qu'on ne voulait pas faire de la publicité pour rien. Le PDG après le match, j'ai donné de l'argent, j'ai fait une femme, يعني اخذ الاموال من اخذ احنا ميريتي با احنا ميريتي با دونك تما ونيتي طول طحنا يا شغل وقتنا والزمان تاعنا سي تي اوت شوز اون جيري با يعني كومي سو دوفي لا بروف لي ولينا ابري لو روتور تاعنا حنا بار اكزومبل لا كوب دي موند من اسبان اون اي ريفوني دون ان افيون ميليتير حبطنا في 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 بوفاريك et on كنا نخرجوا بفواتير يعني on n'avait pas l'accueil تاع اليوم فهمت اليوم c'est devenu autre chose parce que تطوروا ils sont arrivés à gérer mieux peut-être مع لي فول مع هذه مي في وقتنا il y avait pas mal de problèmes et on est arrivé à نشرف toujours le footballeur le sportif c'est une partie prenante يعني ف مقبل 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 الحرب مع فرنسا ولي فوتبالور يزون دوني بور لو بي